اجمل واحلى من يقول هلا ولو. قعدت من الصبح، قمت غسلت وبدلت وكملت ونزلت البيت اهلي، وكانوا يمنا مو ضيوف، لا، كانوا اعزاز قلبنا وغوالينا مصطفى البصراوي والحجية مصطفى البصراوي، ربي يحفظها ويطول بعمرها. نزلنا من العمارة رايحين وين؟ البيت جدتي عازمتنا على الغداء، وكانت صدفة كلش حلوة جمعت ام مصطفى البصراوي ومصطفى البصراوي وبيبيتي ووالدي واني على احلى سفرة غداء كانت جمعتنا. تعالوا ويانا. وهنا دخل والدي والتمينا وقعدنا نسولف، ووراها نزل الغداء. وهنا بابا ومصطفى كانوا يصورون فيديو تلقوه بحساب مصطفى البصراوي، فيديو كلش حلو. ووراها تغديت وكملت، ورا ما تغدينا وكملنا شالوا السفرة. واكيد كل بيت عراقي يشربون الشاي، بس انا ما اقدر اشرب الشاي، شربت.